عليكم. كما كتشوفوا اليوم غنديروا املو في الدار لوليداتك، ديريه في املو لوليداتك بلا ما تشريه، يعني صاوبيه راسك في المنزل ديالك. اول حاجة كنشدو كاوكاو كنحمروه، وكان بغيتو تحيدو قشرة حيدو، بغيتو تخليو له قشرة كاين اللي كيخلي له قشرة. المهم نقيوه غير شي شوية، كنشدوه كنطحنوه وكنديرو القشور ديال اللوز. كاين القشور ديال اللوز باش كتعطينا داك النسمه زوينة. هما هادو القشور ديال اللوز كيكونوا محمرين، داك اللي كتكونوا كتسلقوا كتحيدوا منه القشور. هادو القشور ما كتلوحوهمش، كتشدوهم كتحمروهم وكنزيدوهم مع هاد كاوكاو. كنزيدو كاس ديال زيت البلدية ولا جوج على حسب، كيبقى لكم على حسب الخليط الزيت. العسل اللي ما عندوش العسل يدير غير سكر glacé ولا سنيده ماشي مشكل، يطحنوه مزيان. هانتوما كما كتشوفوا كتزيدوا الزيت يعني زيت العود شوية بشوية حتى كتحصلوا داك القوام تيكون شوية خفيف، ما يكونش قاصح بزاف، يكون شوية خفيف باش تلقاو كيديروا تغمسوا. كما كتشوفوا هنايا حنا زدنا واحد شوية، لقينا باقي شوية دقيق، زدنا شوية ديال الزيت البلدية، يعني نص كيلو ديال الكاوكاو هز جوج كيسان ديال زيت العود. اوكي كتشوفوا هنايا كنديروا في قريعات وكنحطوا لوليداتنا يفطروا بهم، نديروا بهم ال goûter، كيجي هائل وكيجي زوين وكيجي حتى بنين. هادي الحاجة اللي كتصايبيها بيديك كتجي زوينة وكتجي بنينه، وبالصحه والراحة. ومازال غنحط لكم الجديد ان شاء الله.